بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم دكتور طارق عزيز، استشاري الأنف وأذن. هنتكلم النهاردة في موضوع من المواضيع المنتشرة بشكل كبير قوي في السنين الأخيرة بالذات، وشكوى متكررة من كتير قوي من الناس، ألا وهو الشخير. يعني بمعنى اللي هو صعوبة التنفس أثناء النوم. طبعا يعني حالات كتير بتبقى عبارة عن صعوبة بس في التنفس وضيق، يعني فيه مش مصحوبة مثلا من قطاع التنفس أو حاجة. ده بيبقى طبعا موضوع تاني، ده له بقى أسباب ومشاكل تانية منفصلة يعني. لكن الموضوع اللي هو المنتشر أوي طبعا الشخير اللي نتيجة بيبقى في سبب لانسداد التنفس أثناء النوم، سواء من الأنف أو من منطقة البلعوم الأنفي. الأنف طبعا في حاجات كتير بتسبب السدد فيه. أول حاجة وجود مثلا اعوجاج بالحاجز الأنفي، وجود لحميات بالأنف، تضخم في القرنيات بتاعة الأنف. الحاجات دي كلها بتسبب صعوبة جامدة في التنفس، وبتخلي الأنف بيبقى مسدود عن الحجم الطبيعي بتاعه، وده بيسبب ارتفاع بصوت التنفس أثناء النوم، وصعوبة جامدة في التنفس للمريض. وطبعا بتضايقه، نومه ما بيبقاش عميق بالليل، وما بيبقاش مرتاح. ممكن تسبب له فيما بعد مشاكل في الجهاز التنفسي، وتسبب له ساعات مضاعفات كمان فيه. الحاجات التانية بقى مثلا أسباب أخرى في منطقة البلعوم الأنفي، ممكن أورام أو لحميات برضو في البلعوم الأنفي، دي بتسبب صعوبة في التنفس. أو في حاجات بقى جوه منطقة الفم والحلق، مثلا تضخم جامد قوي في حجم اللوز، أو ترهل في سقف الحلق، الأنسجة نفسها بتبقى مترهلة، فدي مع وضع بتاع النوم بتسبب ضيق في المجرى بتاع التنفس. في بقى أسباب تانية للشخير، أسباب عامة يعني للجسم، طبعا منها الإجهاد. مثلا واحد بيبقى مجهد، ما بينامش كويس. واحد مثلا بياكل أكل في وقت متأخر قبل النوم على طول، فده برضو بيسبب، بيأثر على سهولة النوم عنده. وفي بقى طبعا الحاجة بقى المهمة قوي اللي يا ريت الناس تبقى عارفاها كلها، انه كثرة التدخين او المدخن اللي بيدخن كتير جدا، او اللي بيتعاطى مثلا بيشرب كحوليات او حاجة، ده برضو من الحاجات اللي بتسبب صعوبة جامدة في النفس العادي، وبتعمل له برضو نوع من انواع الشخير اثناء النوم في المساء. في برضو من الأسباب اللي هو الوضعية بتاعت النوم، وضعية النوم اللي بينام على ظهره معظم وقت نومه، ده طبعا ده مفيش شك انه بيزود عنده الصعوبة بتاعت التنفس أكتر من اللي بينام على جنب أو حاجة. وبرضو اللي بينام في وضع مثلا مستلقي، ما بينامش مثلا على مخدة عالية شوية، طبعا ده برضو بيضايق التنفس بتاعه. الحاجات دي لو اتراعت مثلا ممكن كتير قوي بتقلل في الصعوبة بتاعة التنفس. ولو طبعا حد بقى عنده مشكلة جامدة في الأنف، بيتم التعامل معاها، سواء مشكلة في منطقة الأنف أو البلعوم الأنفي، أو منطقة الفم أو البلعوم. الحاجات دي كلها طبعا بيبقى لها دور مهم قوي، ويعني ممكن تحل جزء كبير قوي من المشاكل بتاعة التنفس اللي هي بتعمل شخير. وأخيرا، ودي يمكن من الحاجات المهمة قوي طبعا، اللي عنده زيادة جامدة في الوزن، زيادة يعني كبيرة، وخصوصا لو كانت على مدار سنين يعني قليلة كده، في خلال سنين معينة حصل له زيادة جامدة في الوزن، وخصوصا انه يبقى جسمه يعني مش متناسب مع الزيادة دي، يعني بيبقى مثلا قصير، والرقبة نفسها الحجم بتاع الرقبة قصير شوية، فده طبعا
برضه بيبقى له دور جامد في موضوع صعوبة التنفس. عموما يعني دايما لما بيجي للمريض يكشف، طبعا بنشوف العوامل كلها اللي موجودة وبنتعامل معاه، سواء في عامل مثلا سهل في التعامل معاه أو مثلا لو كان عنده مشاكل في الجهاز التنفسي وبيروح لحد من الزملاء بتوع الصدرية أو الجهاز التنفسي، برضه بيتعامل مع هذا الأمر ويتحل المشكلة بتاعت الجهاز التنفسي. وبعد كده بقى نشوف موضوع الشخير لوحده كده بعد لما يكون اتحل الموضوع الجهاز التنفسي بس. وغير كده طبعا يعني لما بيتم نفي كل العوامل دي كلها، خلاص بيبقى فاضل بقى الحاجات اللي هي يعني لازم يتم التعامل معاها مباشرة، يعني حاجة لحميات مثلا عايزة تتشال، أو عملية لحاجز أنفي، أو أورام مثلا موجودة أو حاجة بيتم التعامل معاها وبتضيع بقى مشكلة الشغل. وشكرا.